احلى مامس في الدنيا، عاملين ايه؟ ازيكم؟ معاكم هنا سمير ودي قناتي، ومعانا فيديو جديد. وتعالى نبدا بكل اسراره وكل حكاياته النهارده. معانا زيتون، هنخلي الزيتون. معانا الخضار ده كله. تعالوا نبدا الاول واحده واحده، وهقول لك كل حاجه عن اسراره بعد ما يستوي قبل ما يستوي. معانا زيتون غسلنا كويس جدا، حوالي 5 كيلو. وهنبتدي ننقعه لمدة ساعة، وبعد ما ننقعه لمدة ساعة في معلقتين ملح هنبتدي نفتحه زي ما احنا شايفين. مش هنفتحه قبل يا جماعة عشان ما يسودش. دلوقتي معانا فلفل احمر مطحون، معانا كرفس مقطعين، معانا جزر متقطع وجزر مبشور. يا الجزر المتقطع ده بيبقى تحفة. معانا الليمون اللي عصرناه، قشر الليمون اللي احنا عصرناه. وهنبتدي نخلط الكلام ده كله مع بعض او نقلبه ببعضه كويس جدا. اول ما نخلطه كله ببعضه هنبتدي نعبي ايه في البطرمان. بطرمان يكون نضيف ومغسول ومتعقم يا جماعه. وهنبتدي نعبي واحده واحده كده. واحنا بنعبي كده هقول لكم على حاجه. الزيتون يا هنا باظ مني، الزيتون يا هنا بعد ما فتحت عليه لقيته مالح جدا. هعمل ايه؟ هعمل نفس خطوات المحلول الملح بتاعي، وهصفي محلول الملح القديم بمحلول ملح جديد خالص. عشان الزيتون مرر مني، الزيتون ملح مني، هنقص ملح في المحلول الجديد. وبعدين زيتون يبقى زيت زيتون. مفيش امكانيه اعمل زيت زيتون يبقى زيت عادي، بس الاصح هو زيت الزيتون. كام حبه توم من فوق الوش كده هيخلوا معاكي الدنيا زي الفل. بقيت قشر الليمون هحطه من فوق الوش. لازم اقفل لغايه الوش خالص، اقفل الوش خالص عشان ما يطلوش اي هوا. الهوا هتعمل بكتيريا. واغطي عليه بشويه زيت زيتون من فوق تاني. هو ياخد حوالي كوبايتين زيت عادي او زيتون. دلوقتي هبتدي اعمل محلول الملح. لكل لتر ميه هاخد 3 معالق ملح، كوبايه ليمون، نص كوبايه خل، ونص معلقه سكر. هنا انا ما سويتش السكر ما تصورش معايا. وهبتدي دلوقتي اقلب الكلام ده كله مع بعض. هختبر الكلام ده كله بايه؟ ببضايه. احط بضايه، لو طلعت على وش الميه يبقى انا الملح بتاعي مظبوط، لسه نازله تحت يبقى هي ناقص ملح. وهنبتدي دلوقتي نعبي المحلول الملح بتاعنا. يبقى احنا زي ما قلنا، مرر مني هغير الميه بتاعته، ملح مني هغير الميه بتاعته، بس هقلل الملح. لسه ني وما استواش مني هعمل له نفس المحلول، بس هزود شويه خل. وهنبتدي نعبي الميه دي كويس قوي مع بعض. ما ننساش نديله رجه كده مع بعض قبل ما نحط الزيت من فوق الوش. واغطي كويس بستريتش بقى، بكيس عندك، باي حاجه، واقفل الكلام ده كله مع بعض كويس. نتقابل ونفتحه بعد شهر ونص.